يوم شافوه مقبل جتهم القشعريرة، من سعود السويلم يطلبون السلامة. قدم الراهية اللي بالاول جديرة، مرهية بالجروم الفارقة والطغامة. يوم شافوه مقبل جتهم القشعريرة، من سعود السويلم يطلبون السلامة. قدم الراهية اللي بالاول جديرة، مرهية بالجروم الفارقة والطخامة. قلبوها تناسقها بنفس الوتيرة، ما تفرق بعضها من بعض في الضخامة. لقبلت تلفت الانظار حتى الضريرة، ما يغطي وبرها لو ضحل السحامة. رقمها الاول اللي ما تبارق غيره، تستحقه ودايم للوايل علامة. ابو موسى، قلت لك الحر. اليوم شنو ناويين عليه ان شاء الله؟ ان شاء الله. اي والله بالحيل. الناس شدوا وقاموا، باركوا لك جميع الناس من كل ديرة، والتبارك تزهل اللي يحقق مرامه، والتفع لك يلف المستحيل ويديره، ويتباهون فيك اهل الفخر والشهامه. لك مواقف مع الدولة كبار. اهلا بالشيخ. اليوم هنا ابو اسد. سلوم، شو تقلي؟ استوت الحميسه لا. غير نصرة معزي بالسيوف الشطيرة، والتباهي بتاريخ خوال عمامه. ان شاء الله. دجاج وطماطم ونعمة الله. خير، اهم شيء الستر والعافية. والله ان شاء الله، ان شاء الله. تحياتنا لكل الطيبين المتابعين من الشمال ومن الجنوب، ومن الجنوب للشمال.